انا اكون المفروض شكواي الى الله سبحانه وتعالى، بس المجتمع واخطاء كلها جاي تحسب علي يا حبيبي، وانا جاي تضرني حبيبي جدا دنيا واخرى. حتى صحتي حبيبي انا جاي اتاذى من وراء انه شنو؟ من وراء الافعال السيئة التي تصدر من بعض المحسوبين علي، بعض المندسين حبيبي. وطبعا من تصدر امور حسنه من التيار، ما يسمونه بالتيار، ما يحسبوها على مقتدى، بس من تصدر امور سيئه تنحسب على مقتدى. مو الاعداء يتربصون بنا الدوائر حبيبي، يقولون ان نحب مقتدى ونحب ال الصدر، كونوا لنا زينا ولا تكونوا علينا شينا. اهل البيت سلام الله عليهم حبيبي، كونوا لآل الصدر هم خيرا ولا تكونوا عليهم شنو؟ شرا. انتم لا تحسبون تخلون افعالكم السيئة تنحسب علي، وبالاخرة اتاذى حبيبي، وبالدنيا هم اتاذى، وانا فوق الله سبحانه وتعالى وجواي جهنم.